إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. بسم الله الرحمن الرحيم. الله الله جميل. ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين. الله الله الله. وإن عاقبتم فعاقبوا بمثل ما عوقبتم به ولئن صبرتم لهو خير للصابرين. واصبر وما صبرك إلا بالله ولا تحزن عليهم ولا تك في ضيق مما يمكرون. الله الله الله. إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون.